يا روحي انت، شو كأنك نايم على بكير؟ انت تعبت كتير اليوم يعني؟ بتعرفي مو حلو شكلي بيقرف اختي. لا، مين قال انك مو حلو؟ انت احلى شاب بالعالم، بحياتي ما شفت بحلاوتك. لا ماني هيك دولي، انا بعرف حالي بشع. هاي الحقيقة وحياتك جهاد. انت احلى والطف شاب، صدقني ما عم جاملك، كتير من البنات بيتمنوا يحكوا معك. انا ما حدا بيحبني اختي، شلوني راحت حبيت حدا غيري؟ شو اعمل بحالي؟ طيب شو اعمل؟ والله الشياط عم يدمع لي قلبي، انا مخنوق. البنت اللي ما بتحبك بتكون وحدة غبية جهاد. يا ريت، يا ريت لو في بحياتي حدا مثلك، إذا حب بحب من كل قلبه، إنسان نظيف ونيته صافية مثلك جهاد. مين مستفيد من حبي أنا؟ مو انتي قلتي لي من زمان إنه البنات بيحبوا الرجال اللي بيكون قد حاله؟ ما عم بقدر كون رجال قد حالي، ما مستحيل أي بنت بالعالم إنها تحبني. الدنيا مليانة بنات غير جهاد. بس أنا ما بدي أحب بنت تانية غيرها. الحياة ما بتعطينا كل شيء، طالما متذكر الكلام اللي قلت لك اياه منيح ولساته ببالك، معناتها بتتذكر هالحكي كمان. قلت لك اصحى تغلط، اصحى تحسس اي انسان انه ما فيك تعيش بلاه. متذكر كلامي؟ يا قلبي تعب تعب، المهم انك تضل تشتغل على حالك وما تكون ضعيف. انا بوعدك وعد، حتى تكون مبسوط ومرتاح، وحتى تصل للشي اللي بتستاهله عن جد، انا رح اعمل كل شي بيطلع بايدي. أحبك كثير دوني.